مرحبا بكم على قناتي مطبخ سلمى. بما انه تويكا وقت الرمان، قلت خليني هكا نستغله شوية ونبدا ونحضر معاكم مسفوف بالرمان، مسفوف العادة والعوايد. خلينا نبداو مع بعضنا بسم الله. عندي لهنا كسكسي متوسط، تنجموا تستعملوا كسكسي جيد كان تحبوا، متوسط ولا جيد، المهم الغليظ لا. عندي لهنا اقل شوية مرطل، معناها قريب هكا 400 غرام، 350 400 غرام كسكسي. باش نستحق بالطبيعة الرمان، تمر، زيت زيتونه باش نبثبث بيه، زهر والسكر. بالطبيعة ديما يقعد حسب الرغبة. باش نبداو مع بعضنا بسم الله. باش ناخو الزيت زيتونه نتاعي ونصبو هكا خويط، معناها مقدار 3 4 مغارف زيت زيتونه، وباش نبثبث بيه. نلمو هكا بالبيض، وباش نحط معاه شوية ماء هكا juste ما نسقي بيه بشوية ماء عادي، لا دافي لا حتى شيء، ونلمو الكل مع بعضه هكا. نخلي الماء معناها الكسكسي يشرب الماء والزيت بالبدا. شوفوا هكا بدا يطرى. فورت الكسكسي نتاعي، هذه التفويره الاولى باش نعاود نحطو في وسط الشقاله نتاعي هكا. باش نعاود نبثو بشوية ماء مرة اخرى، نحركو بالبدا ونعاود نرجعو نفور التفويره الثانية. انا كل تفويره وتفويره ربع ساعة 4 دراج هكاكا، باش نعاود نصبو في وسط الكسكاس هكا ونرجعو نفور ونرجع لكم. كمل الكسكسي نتاعي تفور، شوفوا ما شاء الله هكا مازال بالبخ نتاعو. توا باش نحط عليه هكا قريب 150 مليلتر زهر، باش نسقيه بالزهر هكا، ما تخافوش راهو يشرب، ما تخافوش منه. وباش نحط عليه السكر، بالطبيعة كيما قلت لكم السكر راهو يقعد ديما حسب الذوق، فما شكون يحبو حلو، فما شكون ما يحطش جملة سكر، كل واحد وكيفاش مستانس. باش نخلط الكل مع بعضه بدا. نغطي عليه هكا شوية حبر درايج هكا ونرجع لكم. خليتك الكسكسي نتاعي كما قلت لكم حبر درج هكا حتى لين شرب الماء نتاع الزهر والسكر ذي بالدي، او كيفاش ما شاء الله. توا باش نحط عليه شوية التمر، بالطبيعة تحطوا عليه المكونات اللي تحبوا انتوما، تمر، فاكهة، رمان، بالطبيعة ذاك اساسي. معناها نخلط بسم الله شوية بشوية باش ما يتفرتناش. فما شكون معناها في التفويره الثانية، فما شكون يعمل اكثر من تفويره، معناها ثانية ولا ثالثة، فما شكون. وفما شكون يفور التمر معاه، يقول لك نحبو هكا يهبى شوية كيما نقولوا احنا، يطيب شوية. كل واحد راهو كيفاش مستانس يعمل. خلطت الكسكسي مليح مليح. توا باش نغرف بسم الله هكا. شوفوا ما شاء الله الكسكسي كعبه كعبه ما شاء الله. وهذا الصحين نتاعنا باش نزيد نحط عليه شوية رمان هكا من الفوق، احنا نحبوه بصراحة. باش نحط عليه شوية فستق، تنجمو تحط عليه زبيب، لوز، نتوما وشنو تحبوا. تنجمو تستغناو على الفاكهة جملة كما قلت لكم، كل قدير وقدره. وهذا صحاين نتاعنا، شوفوا ما شاء الله كيف مسفوف جاي. نودكم ولا نشهيكم، ريحه الماء الزهر بالحق تهبل ما شاء الله. جربوها على طريقتي. ما تنساوش باش تشتركوا في قناتي وتضغطوا على الجرس اللي بجنب كلمة s'abonner. وكان عندكم اي اقتراح ولا اي وصفه تحبوا نجربوها مع بعضنا، اكتبوا لي في تعليقاتكم وان شاء الله نجربوها، وان شاء الله في وصفه اخرى وحلقه اخرى، وبسلامه.